ابو احمد هذا اقوى اغنية بالعراق. هذا. لا تعاندون لو لعب. إيه. تعب ما يعرف تعب، بركان نازل وغضب. هذا العراقي وهذا العراقي. الغيرة ويدمه مشت، سمعوها امه الهلت، بركان نازل وغضب. هذا العراقي هذا العراقي. لا تعاندون لو لعب، وتعب ما يعرف تعب، بركان نازل ولعب. هذا العراقي ولي هذا العراقي وهذا العراقي. ان شاء الله الفوز عراقي. محمد اغنية، محمد اغنية على المنتخب نريدها. على المنتخب؟ ايه. واريد العاب يا سيام على الملعب. يا سيام. تشوفوني يا سيام. يا سيام يا سيام. عراقاني البطل اني، واي واحد اذا تسأل يقول لك هذا رباني، وظل العاب يا سيام. نور دبي كلها. حبيبي اشكرك محمد سالم الفنان الحلو، يحفظك الله، موفقين. يومين لا تغيب اكثر يا مهدي، اموت من الحنين. الله نكملها يعني انت تغني لي وايفان يغني لي. انت علم من اعلام العراق، رمز من رموز العراق. فدوى العينة والله. وانت مطرب فنان وموفقين يا ربي شبابنا. هاي الاغنية سالوها على سالني النساء في احد الدول الخليجية. ايه. وشالت البوشيه راح تصير مشكلة بالمول. خلايا صوروا. متابعين مهدي المشجع، انا يعني بالامارة الشارجه ولقيت واحد احبه، يعني هذا عراق، كل العراق عشان يدخل ايش راح يقول هو؟ ايش راح يقول؟ يقول كلها تبكي هالشعب وانتو تفرحونه. ايه. لازم نشجعكم لان على الحب تشجعونه. ما نقول من يا طائفة كلكم تمثلونه، انتو مثل شط العرب مينه تجمعونه. العراقي العراقي ابو الغيرة العراقي، عراقي العراقي اساسي ولعبه راقي. مهداوي حبيبي مبروك، انت هاي مشكورين كل الناس اللي سووا عليها اغاني. فدوة فدوة. وهذا ابن البصرة. فدوة روح له. ابن البصرة، خلي بالهم على الشارجه، شوفوا البنايات في البصرة، هم ذول ترى الدخل من عندهم مالنا، احنا ناكل رواتب من عندهم وعايشين على اهل البصرة، لان ذول اهل البصرة عمت عيني على البصرة. قد احبك البصرة. الله. حتى ما يحلو ما بيش، ليش؟ شنو السبب؟ هم اهل النفط، هم اهل الخير، هم اهل الموانئ، هم اهل الرواتب. يعني اني اظل احكي واقول، يعني ماكو ناس عائلتي تمنعني هذا الكلام، بس اتكلم. انا مهدي، انا مهدي، لا اسكت عن حق شعبي، انا احب الشعب حبيبي، لان الشعب يحب مهدي، واللي يحب مهدي يعني يحب مهدي، يحب العراق. هذول اخواننا من استراليا، هذول اخواننا من استراليا. عيدها لهم. عراقي العراقي ابو الغيرة العراقي، العراقي العراقي اساس ولعبه راقي. تجي الطوبه على يمنا بويا وكنا نشوت وياك يا ابويا، تدنقلها يا محلاك ورافع راسي عالي، انسى همومي والروح يا ابويا، وادور ماكل جروح يا ابويا، واقول الفرح مسموح. عمت عيني على العراق، وان الكاس مسوينه ولا تلعب ويانا، الا الكاس مسوينه لا تلعب ويانا. الحبيب انت العراق بروحي، اموت على العراق، قد احبك العراق، لو كان حبي للعراق جريمة. مع الراقي فرح 40 مليون عراقي. علاوي على عدنان يحبك الشعب، فدوى العينة، هاي بوسه العراق كلها. شو راح تسوي لنا؟ بشرني. ان شاء الله يا رب نقدم مباراة جيدة، اهم شيء انه نغلب المباراة. إيه؟ ونفرح الشعب العراقي، واذا كان علي عدنان يسجل وباقي اللاعبين هذا مو مهم، المهم انه نفرح الشعب العراقي. انتظرنا الله يوفقك. 30 40 مليون عراقي. الله يوفقك. المسؤولية كبيرة لكن ماكو شيء صعب علينا، ان شاء الله احنا سود الرافدين، وان شاء الله رب العالمين. قلب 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 قلب. همام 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 بشار بشار يا همام. الاول شلون الموضوع؟ الاول شلونكم؟ الاول بشرونا انت الاول ان شاء الله. غلط الاول، انتم تطلبون من الاول، انتم تطلبون ان شاء الله، انتم الاول، انتم الاول. يعني اليوم فالطرفه حلوة، التقيت ويا اخواننا الكراد. حبيبي. بس كاكا محمد، بس اكو كردي هندي، واكو كردي باكستاني، واكو كردي شنو بعد؟ بنغالي. بنغالي. يعني كرديات فلبينيات. الله والله يعني ما شاء الله، بس الزي الكردي موجود. شوف قد حلوة، يعني بس حلوة هاي قضية. انت شو انت؟ ابو طيب. ها؟ ابو طيب. ابو ايه؟ ابو طيب. وانت؟ ياسر. ياسر. انت تعال تعال. شو هذول مليان كردي مليان. هاي اليوم يغني، هذا عليهم يغني هربجي هربجي كردي عرب نفس النزال، من يهيب النسمات كان من الشمال، على ظهور الخيل غني من الجنوب، وعلى الربابه يعزف لك ابن الجنوب. هربجي كاكا كويس، لابس كردي، هذا عراقي، وهذا شنو؟ بنغالي مليان، هذا مليان بنغالي كردي. يعني يا حبايبي هذا مطعم صراحة، مطعم المسقوف العراقي او مطعم اربيل، اربيل الحياة من الامارات، البلد العزيز، البلد الغالي، بلد المرحوم شيخ زايد الله يرحمه. وتحية للامارات واهل الامارات، وتحية الى اخواننا الكراد البنغاليين والباكستانيين. مليان مليان. مع السلامة مهدي المشجع العالمي.